السلام عليكم الخوت الحباب، تحياتي. جيتكم فيديو جديد ان شاء الله. هذا الفيديو هذا من مدينة القنيطره الى مدينة تطوان. المهم دابا راه الصباح بكري، دابا راه شي 6 ديال الصباح. ان شاء الله غادي نشد الطريق لتطوان. ها هي خوت الباليزه، احنا غادي ان شاء الله غنمشي في الكار. المهم غنصور لكم وبقاو معنا خوت في هذا الفيديو هذا ما تمشيو فيه. المهم الخوت، احنا دابا راه في اتحاد كنسينو الكار يجي، باقي معطل، باقي retard، غيجي الكار حتى 8:30. المهم الخوت، دابا حنا راه دخلنا المحطة ديال الكيران ديال الاتحاد. المهم حنا كنسينو دابا في الكار، ها المحطة ديال الاتحاد ها هي. احنا الخوت كنسينو في الكار، ها الباليزه. المهم الخوت، حنا كنسينو دابا في الكار. المهم الخوت، راه حنا دابا حاليا في تطوان. كان قبيلة وقع واحد المشكل، كنا غادي نمشيو في الكار وصدقنا مشينا في واحد الميني بيس، وصلتنا من القنيطره لتطوان. كنا غنمشيو في الكار، دابا جا الكار الاول طلعنا ليه ما لقيناش بلايص. دابا هما عندهم البلايص ماشي بالارقام، يعني اللي جاي يطلع. هي هذيك، طلعنا الكار الاول، ما لقيناش بلاصة، صافي صدق عيط واحد الدري الميني بيس، سي صاحبو وقيلا يمكن عيط الميني بيس جابتنا حتى لتطوان، من قنيطره لتطوان. هادشي اللي كاين الخوت. حنا دابا كنتغداو ونكمل لكم من بعد ال vlog. المهم الخوت، حنا دابا كنتواجدوا امام المحطة الطرقيه ديال تطوان، ها هي. المهم الخوت، كيف ما شدينا الطاكسي من تطوان الى وادلاو، حنا جينا لبلاصه محطة الطاكسيات ديال وادلاو هي هادي. المهم الخوت، راه هاد ال vlog هذا راه زوين، بقاو معانا باش نمشيو فيه. الناس ديال القلعة الداخلية في خاطرك السي عبد العزيز. المهم الخوت، وصلنا للدار الحمد لله بخير وعلى خير. ها هي الدار. دابا انا حاليا دابا كنتواجد في وادلاو، هاد البلاصة هادي، حنا دابا في وادلاو. المهم الخوت، بقاو معنا في هاد ال vlog هذا، راه vlog زوين. المهم الخوت، حنا دابا راه شادين الطريق للبحر، غنضربو تماك شي عومه. المهم الخوت، بقاو معنا في هاد ال vlog، راني شاد الطريق للبحر. شوف تبارك الله على منظر كيبان البحر ديال تطوان، ها هو منظر زوين تبارك الله. او هذا كيف ما كيسميوه هنا في تطوان، هذا الكورنيش ديال تطوان وهذا البحر، ها الكورنيش والبحر. الصراحة انا بقاش كنت درت واحد ال vlog في القنيطره ديال المهدية، دابا درت ال vlog ديال تطوان. الصراحة البحر ديال تطوان احسن من القنيطره. اول حاجة ما عندهمش هنا الملحة، الملحة البحر هنايا فاش كتخرج من البحر كتخرج عادي ما مالح ما والو. المهم الخوت، بقاو معنا في هذا ال vlog هذا، راه vlog جميل. بالنسبة للفيديو اللي درت دابا لقيت مشكل، فاش كاين الغربية بزاف وما كتسمعش ليا الهضرة، لقيت مشكل في الصوت، كنبقى نهضر وكنسمع الغربي كيضرب. المهم الخوت، الا كنتو كتسمعوني راه البحر. جيتك يا بحر قلبي عامر، حكيتي حكاية راني مدمر، سيدي ربي راني صبر، مالك يا زهري كافر، مني la faute وين الظلم، خسرت معاك. الضحكة الرومانسية، هذيك عمري هذيك هي أجمل حكاية من المهم الخوت، نضربوا شي عومه هنا في البحر ديال تطوان. المهم الخوت، دابا ضربتها بواحد العومه زاهيه، البحر ديال تطوان ناضي الخوت، ناضي ناضي ناضي. حنا غاديين دابا راجعين فحالنا للدار. المهم الخوت، بقاو معنا في هذا ال vlog، ال vlog راه طويل هذا، شوفوا. المهم الخوت، كما دابا حنا راجعين من البحر، نمشيو ندوشو بعدا في الدار، نرتاحو شوية ونديرو كاسكروط، من بعد نديرو شي خريجة هنا للكورنيش بالليل ونشد لكم شي فيديو. بقاو معنا الخوت في ال vlog. المهم الخوت، جينا دابا للدار، غنضربها بشي شدويشه عاوتاني بالليل، غنشد لكم vlog في الكورنيش ديال تطوان. صافي الخوت، بقاو معنا. المهم في هذا ال vlog ما تمشيو فين. المهم الخوت، دابا راه ظلام الحال، ارتاحينا شويه، دوشت. ان شاء الله دابا غنهبطوا الكورنيش. المهم نشوفوا الكورنيش بالليل كيفاش كيبان بواحد الديكور ناضي مع الاضواء وداكشي. المهم بقاو معنا الخوت. المهم الخوت، كنت كنتمشى في الكورنيش وانا نشوف هاد الدراري. الدراري ما عرفتش الصراحة بالثمن شحال كيدورهم، وليني زوين الصراحه. المهم كتمشي مساري في تطوان. المهم الخوت، جيت la foire ديال تطوان تاع la foire. الصراحة الخوت، la foire ديال قنيطره زايد، ماشي مشكل هذيك. حنا جينا نديرو vlog. انا بنيت ربحت، نتوما قعدتوا لتحت، قادرناكم وحشمنا، نتوما خردة معفنة، واي تتمشوا بالكف، اجبدها ودخل للصف. انا بنيت ربحت، نتوما قعدتوا لتحت. المهم الخوت، جيت هنا لهاد البلايصه، ريحت ها هي، كنساين دابا الكريب يوجد. دابا كومونديت واحد الكريب كنساين يوجد. المهم الخوت، نعيشوا الحياة السعيدة ونمشيو بحالنا للدار حتى نيت غدا الصباح. المهم الخوت، كيف ما ضربنا التسكينه la foire ولا هذا البحر ديال تطوان. المهم الخوت، كنبغي نقول لكم بقاو معنا، ان شاء الله غدا الصباح غادي نمشي عند خالي والدار اللي فيها البير. المهم خالي تماك عنده واحد الدار فيها البير، تماك نصور لكم تماك الاجواء، وعنده واحد الكوخ تما في تطوان نيت. المهم الخوت، بقاو معنا ما تمشيو فين في هذا ال vlog هذا. الليل والحياة السعيدة والاضواء الجميله. واش الخوت، صباح الخير عليكم. اليوم هو النهار الثالث عندي هنايا في تطوان. بغيت نوريكم الجبال اللي كيبانوا من السطح. انا دابا راه فوق السطح ديال الدار، ها الجبال مورايا، منظر كيبان زوين تبارك الله. هذه هي تطوان وهذا هو الجبل باش معروف، الجبال العالية. أراو لي زين الجبل جيبوه بالغيطة والطبل، أراو لي زين الجبل. جيبوه بالغيطة والطبل، الفرج على كل شكل، أراو لي زين الجبل. المهم الخوت، جيت للدار ديال خالي، حطنا الطاكسي هنايا في هاد الطريق هادي، الطوموبيلات هنا كيدوزو كيجريو. هي هادي الدار ديال خالي، هاي اللي في واد لاو، وها هو البير. المهم الخوت، الصراحة انا اصلا تعجبني نسقي الماء من البير. راني شديت واحد الفيديو دابا نحطو لكم ثاني في اليوتيوب. شبلي شمرة شبلية تراوق والشاشية العرايبنا الوليد، شبلي شمرة شبلية. لكم عليه بان هاد الطريقة هادي حنا كنا جينا منها.